السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه تي في. النهاردة هنشرح غرزة البليسيه اللي هي الحشو في الحلقة الخلفية. أنا هشرح لكم طريقة عمل الغرزة زي ما احنا شايفين. دي طريقة عمل الغرزة، وازاي نعمل منها جاكيت. ازاي نعمل منها جاكيت شتوي زي ما احنا شايفين كده، وهشرح لكم الخطوات بعدد الغرز بالأدوات اللي احنا استخدمناها في الجاكيت. واللي اول مره تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو ودوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات والادوات. الادوات اللي احنا استخدمناها في الجاكيت، استخدمنا ابره رقم 5 مع خيط اليزا بيركم. والغرزه دي ممكن نعمل منها مشاريع كتير. ممكن نعمل منها بلوفر او جاكيت زي اللي احنا عملناه، وممكن نعمل منها شنطه. المشاريع كتير جدا. برضو كوفيه وطاقيه، يعني ممكن نعمل منها كوفيه وطاقيه رجالي، وممكن برضو تنفع حريمي. تابعوني لاخر الفيديو علشان تعرفوا مقاسات الجاكيت اللي احنا عملناه. نتابع مع بعض الخطوات. اول حاجه بنعمل عقده البدايه، بعد كده بنعمل السلاسل بتاعتنا. هي ملهاش عدد معين زي ما احنا شايفين كده. لو انت هتعمليها كوفية بتعملي الطول اللي انت محتاجاه، طول الكوفية المناسب. وبعد ما بتعملي السلاسل هنبتدي السطر اللي بعده. انت كده خلاص عملتي السلاسل بطول الكوفية المناسب. بعد كده زي ما احنا شايفين بنسيب اول حلقة اللي خارج منها الخيط. بعد كده هنشتغل في الحلقة اللي بعدها، نشتغل غرزة حشو بالشكل ده. غرزة حشو. الحلقة اللي بعد كده غرزة حشو. الحلقة اللي بعد كده غرزة حشو، وهكذا لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وعندي آخر حلقة هشتغل غرزة حشو. بعد كده ارتفع السلسلة ولف الشغل زي ما احنا شايفين كده. عندي حلقة أمامية وحلقة خلفية، حلقة أمامية وحلقة خلفية. فهشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو في الحلقة الخلفية بالشكل ده. زي ما قلت لكم في بداية الفيديو ان الغرزة دي بنشتغل بيها بلوفرات شتوي وجواكت، يبقى شكلها جميل جدا. بنشتغل حشو في الحلقة الخلفية، وكمان بنشتغل منها طواقي وكوفيات زي ما انا شرحت لكم في بداية الفيديو. حشو في الحلقة الخلفية. يبقى احنا بنسيب الحلقة الأمامية ونشتغل في الحلقة الخلفية. أكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر، وآخر غرزة هشتغل تحت الحلقتين، الحلقة الأمامية والحلقة الخلفية. دايما آخر غرزة بشتغل تحت الحلقتين. بعد كده ارتفع السلسلة ولف الشغل وكرر نفس الخطوات. عندي الحلقة الأمامية والحلقة الخلفية، أشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو. في الحلقة الخلفية غرزة حشو بالشكل ده. غرزة سهلة وبسيطة وممكن نعمل منها مشاريع كتير بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. وصلنا لآخر غرزة وقلنا بنشتغل تحت الحلقتين
بالشكل ده، وارتفع سلسلة واكرر نفس الخطوات. برضو هنشتغل في الحلقة الخلفية بالشكل ده، سهلة وبسيطة جدا. فانا عملت جاكيت زي ما احنا شايفين كده. انا لسه هعمل الكنار اللي حوالين الجاكيت، بس بوريكم الغرزة عملت بيها ايه. عملت بيها جاكيت قطعتين في الامام وقطعة في الظهر. انا عندي القطعتين اللي في الامام زي ما احنا شايفين كده، اهو الجيب، الجيب التاني، وده الكم زي ما احنا شايفين كده، وعاملة استك في الاسورة زي ما احنا شايفين كده. اتمنى يكون واضح. وده الكم التاني، برضو الاسورة هنا حاطة فيها استك زي ما احنا شايفين كده، بنفس الغرزة اللي انا شرحتها لكم. انا دلوقتي هشرح لكم الجاكيت. انا عملت الظهر الاول، عملت الظهر بتاع الجاكيت، فعملت 107 سلسلة، 107 سلسلة ب106 غرزة حشو، وارتفعت بالاسطر، ارتفعت بالاسطر. عملت كام سطر؟ 106 سطر. 106 سطر اتقسموا ازاي؟ 106 سطر فردي. حددت 44 سطر الناحية دي و44 سطر الناحية دي، وسبت 18 سطر في الظهر. فلما جيت عملت الجزئين اللي على اليمين وعلى الشمال في الصدر، عملت 44 سطر في الناحية اليمين أو الشمال، وعملت برضو 44 سطر في الناحية التانية بنفس عدد السلاسل، 107 سلسلة ب106 حشو بالشكل ده. ده كده شكل الجاكيت من غير أكمام. تمام كده. طيب الأكمام عملت إيه في الأكمام؟ أنا حبيت إن أنا أوريكم الموديل اللي أنا اشتغلت بيه الغرزة. فالغرزة جميلة جدا ونعمل منها مشاريع كتير جدا. بعد كده بعد ما بتشبكي وبتخيطي، بتعملي الكنار حوالين الجاكيت، كنار حوالين الجاكيت داير ما يدور. وده بيبقى شكل الجاكيت وهو مفتوح من غير ما نخيطه بالشكل ده. فلما نيجي نخيطه بنخيط الاكتاف مع بعض بالشكل ده كده، وبنخيط الاكمام في جسم الجاكيت. ده بيبقى شكل الجاكيت معانا. الجاكيت اللي احنا اشتغلناه ده اشتغلناه بإبرة رقم 5 وخيط إليزا بيركم، خيط إليزا بيركم وإبرة رقم 5. والمقاس اللي احنا اشتغلناه في الجاكيت هو المقاس اكس لارج و2 اكس. يعني الخطوات اللي انا شرحتها لكم دي كانت لمقاس اكس لارج و2 اكس لارج، تلبس اكس لارج و2 اكس لارج. وحابة اوضح حاجة كمان، ان الجاكيت كمان ممكن يتلبس من غير كنار، اللي هي حابة تسيبه مفتوح من الامام. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم والشرح كمان عجبكم. واللي اول مره تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو، وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامه.